هذا اول فيديو غندير فيه فويس اوفر، وثاني مره غادي ندير انبوكسين من علي اكسبريس. فيديو الانبوكسين الاول في الديسكريبسيون اللي بغى يشوف. المهم طلبت هنا مجموعه ديال لي برودوي نقدروا نقولوا ارت ريليتد، كلهم رخاص ما بين 5 حتى 20 درهم، وصلوني في قل من شهر وفي جوده مزيانه. نبداو بلي ستيلو، هادو 5 ب25 درهم، وهادو 12 11 درهم. كلهم مزيانين، ما فيهم حتى شي مشكل وكيكتبوا مزيان. هذا وايت جيل بن داير 6 دراهم، انا خديت منه 4. دابا غادي نجيب واحد الرسمه باش نجربهم فيها. امان وكيكتب حتى في البلاك بيبر. الكتريك إريزر، ثمن 21 درهم. كتختار اللون اللي عجبك، انا اختاريت الزرق. صافي كتقاد داكشي وكتمحي بوحدها. دابا غادي نجربها. تصلح بزاف الا بغيت نمحي لي ديتاي صغيره بلا ما نخسر زعما الرسمه كامله. كات بنسل كيس، ثمن الوحده 20 درهم. كتختار الشكل اللي بغيتي، انا اختاريت هذه اللي على اليسار. ندوزو دابا لهذا، داير 13 درهم. كيقطع مزيان ومع 5 اضافيين. هادو براشز، كتختار الحجم اللي بغيتي، انا اختاريت 3 سنتيمتر ب20 درهم. كل ما زاد الحجم كيزيد الثمن. وفي الاخر هادو هما افضل برودكتس كاع، عجبوني بزاف، كنصحكم تشريوهم.